مساء الجمال والدلال لجيمرز اند جنتلمان، احمد بهجت يحييكم والمزيد من الالدر رينج من قناه فرجني. وطبعا في هذا الفيديو انا القلعه دي انا زرتها قبل كده وخلصت البوس فايت بتاعها في هذه المنطقه. ولكن في مدخل هذه المنطقه كانت في واحده بنت هنا كانت عايزه ان انا اوصل لها جواب لابوها، اوصل جواب لابوها عايزه تبعته له يعني. فطبعا انا بعد ما خلصت المنطقه دي ما لقيتش ابوها، فدورت كده في اليوتيوب وبتاع، لقيت اللي انا في مكان في القلعه لسه ما رحتوش وما زرتوش، فقلعه من فوق خالص. فخلينا نشوف مع بعض نوصل لابوها ازاي. ستي تون يا شباب، واشتركوا لو مش مشتركين، واول مره بتشوفوني ما تنسوش اللايكات العنيفه بتاعتكم وتعليقاتكم جميله، وهيا بينا نستأنف ونذهب لابوها. طيب انا واقف في هذا المكان حاليا. المفروض بقى ان انا ايه اول حاجه هعملها ان اروح الاسانسير تاني. كان في اليفيتور هنا. طبعا بعد ما خلص المنطقه دي كانت في منطقه تانية برضو اكتشفتها في البوس فايت اللي فات، اللي هو هنا عند الشجره دي. كانت في الحته دي تقريبا تومب او مقبره، ما دخلتهاش، قلت هخليها الفيديو اللي بعد كده يعني. فممكن بقى نخلص دي الاول وبعد كده نذهب الى هناك. انا هعدي منهم كلهم، الناس دي مش هعمل لهم فايت تاني، لان انا كان في بوس هنا خلصته. ما هو رجع تاني، بس هو واضح انه مش بص، هو واحد بس قاعد وخلاص. نعدي منه بس ايه سريع كده. ايه ده ايه ده؟ بس. هو كان المخرج من هنا يا جماعة. انا مش عارف هو ليه مش موجود، ولا يمكن هناك كده. ايوه هو ده المخرج. دول بيطلعوا ورايا عادي؟ اه بيطلعوا، يا لهوي. تعالى بقى. ايه ده؟ ما جاتش. تعالى. سلاح. حلو والله. حد تاني طالع؟ مفيش. طيب القلعة بقى المفروض نطلع في مكان ما. منين بقى مش متذكر قوي يعني. نطلع منين؟ ولا نقتلهم وخلاص الناس دي؟ الظاهر اللي انا محتاج خد. يا ابن اللذينه. طيب. انا وقعت فين؟ انا مش عارف. في ناس تانية غيره اهو. اه ده بيتخانقوا. خد. سيف الكتانة يا جماعة بقى جامد قوي بعد ما
عملت له ابديت بصراحه يعني. ده انا جيت في المكان الصح هنا بصراحه، انا جيت مكان الصح غصب عني وانا مش عارف. طيب انا كنت عايز اقرا رساله بس هو لازم انا مش عارف يا جماعه الغي ازاي الحركه دي. انا مش عارف بصراحه. ابوه اهو، وصلنا الراجل يا جماعه. There's a face I've not seen before. I'm Edgar, warden of this castle, as ordained by Lord Godric himself. But you can see how things have turned out. The menials have all rebelled. They gave me good service, or so I thought. But it seems it was all an act. Foul creatures, as it said, and true enough, they're foul inside and out. I'm sorry to disappoint you, but whatever you come here to do, I'm afraid Castle Morn won't hold much longer. Take this, by way of apology. Sacrificial twing. Sacrificial twing. Deliver Irina's letter. deliver. تعالى يا باشا. خد. I see. From Irina. Thank you. I mean, you're dead. But I can't leave yet. Even if the castle should fall, as commander, I must remain to ensure the treasured sword of Morn does not fall into the wrong hands. طيب I'm في in تاني؟ your debt for keeping the sword from those fallen creatures. I'm no longer bound by duty. Once I've rescued Irina, I will spend my remaining days with her. Thanks to you, I will be reunited with Irina and devote my remaining days to her. Irina has a gentle nature, though. I only hope it remains intact. هو هيرجع لإرينا يا جماعة زي ما قال، بس هو مش هيعرف يتحرك دلوقتي. لأن القلعة دي فيها الكريتشرز دي لازم يحافظ عليها. الوقت محدود يعني، بس وبعد كده هيرجع تو ريونايت وذ إرينا تاني. طيب خلاص احنا كده وصلنا الجواب لابوها. المفروض نرجع بقى لإرينا تاني نشوفها بقى ايه. نشوف بقى وضعها ايه دلوقتي. انا خلصت الحته دي، القلعه دي خلاص كده المفروض خلصت بالكامل يعني، وخلصت السايد كويست اللي فيها. نروح بقى عند إرينا، ولا ده عند الميرشنت؟ تعال نشوف. مش متذكر بصراحه المكان ده عند إرينا ولا عند التاجر. التاجر، بس إرينا هنا برضو في الجوار يعني. التاجر ده المفروض نقتله برضو. عرفت برضو شويه تيبس في اللعبه. لما بتقتل التجار بتاخد منهم جرس. ايه ده؟ نقتله ولا نكبر دماغنا؟ تعال نقتله يا جماعه، ايه المشكله؟ نجرب نقتله كده. انا شكله فارس مغوار وضربته جامده يعني. ماشي ماشي. انا عارف لو جبت الحصان هقتله عادي، بس يعني ايه، بس واضح ان الضرب مش بيأثر فيه جامد. تعال. اي ماشي. ياه خد. ده عمل لي بليد، انا خبطت فيه بس عمل لي بليد يا جماعه.
ما جاش فيه ازاي دي؟ ماشي. اي تعال. ماشي قرب يموت اهو. صايع والله. ابعد. يا ابن اللذينه ايه ده؟ ده طلع حصان تاني. بس هو راح خلاص. عظم والله يا جماعه، والله عظم. اداني اش اوف وور باريكيد شيلد، شكله جامد ده. ونايت رايدر فليل. هشوف الايتمز دي هل هي قويه ولا مش قويه. نعالج بس نفسنا بسرعه كده. طيب نشوف الراجل ده بقى، معاك حاجه؟ شوف اللي معاه بسرعه كده. ممكن يشتري الاحجار اللي معاه يا جماعه. سميثنج ستون. والبتاع ده ستون سورد كده مهم جدا، اي باب مقفول بيفتحهولي. باسترد سورد. دروع. باليستا بولت، او مش عارف، ما اعرفش ايه باليستا بولت ده بصراحه. وايه ده؟ اسمه ديمي هيومن. ده نوت امبيرنج نوليدج ان بريف، يعني بتزود النوليدج بتاعتي، ممكن تكون مفيده للكرافتنج مثلا. عنده ايه تاني؟ بتعدي برضو مفيده جدا يا جماعه. 9000. انا معايا 9000، انا مش هشتريهم كلها، خليني اشتري مثلا 30 واحد مثلا. طبعا موضوع الابديت الليفل يا جماعه ده انا بعمله دايما بالفارمنج. وانا قاعد ما بسجلش يعني. container required for crafting cracked pot item. انا عايز اعرف استعملها ازاي، بس لازم تبقى معايا الاله عشان اعرف اجرب فيها يعني. بس انا كده شكلها تمام يا جماعه. ايه ده؟ raises maximum HP. ماشي. طيب نروح بقى نضرب الراجل ده، نقتله، نودي الجرس بتاعه للولايه هناك. خد منه الجرس، نقتل الحصان كمان، حماره. تعالى تعالى. ده مصفح ده ولا ايه؟ خاف يطلع لي ناس تانية. انا عايز ارينا دلوقتي اروح اقابلها. تعال. اوكي نجيب بقى الحصان بتاعنا. هي ارينا كانت فين يا جماعه؟ تقريبا ارينا كانت في المدخل هنا يا جماعه. ده في حد مات لوحده. ايوه ارينا اهي. اوه ايه ده؟ دي شكلها مذبوحه وفي حد ذبحها تقريبا. Greener, how could this be? My daughter deserved better. ماي دوتر، ده ابوها. The fog rise. ده سبقني ليها. I chose duty over my daughter's safety. And that
is how fate has answered. بيقول انا اخترت الديوتي او الواجب بتاعي فوق بنتي على حساب بنتي، وده ده النتيجه اللي انا بعاني منها دلوقتي. ماتت. I'll find them. The foul wretch is responsible for this. I'll hunt them down and exterminate every last one of them. Rest assured, Arena, it will be done. شفت قال داون ازاي يا جماعه؟ اول هانت ديم داون داون. اسمعوها تاني كده. I'll find them. The foul wretch is responsible for this. I'll hunt them down and exterminate every last one of them. Rest assured. طيب هو بيوعد الانتقام من اللي عمله كده. طيب يبقى احنا كده خلصنا سايد كويست، للاسف انتهت بموت ارينا اللطيفه. نرجع بقى نروح لمكان التومب اللي احنا كنا عايزين نروح لها. فين بقى مكانها؟ ممكن نعمل فاست ترافل الاول عشان نرجع نرجع الحاجات اللي عندنا بالكامل تاني. انا عندي 2 بس فاضيين. هو ليه في حد عايز اجيب الفاست ترافل؟ مش عايز يجي. طب هات الحصان طب دلوقتي. مش عارف هو ليه مش عايز يجي بصراحه. يمكن عشان في مكان فيه اعداء. ماشي دخلته تاني. الخريطة فتحت في وقت غلط خالص يا جماعة، بعد ما كانوا نايمين أصلا يعني. ماشي. شايفين التمثال اللي فوق ده يا جماعة؟ هو صغير لسه مش باين، هو فوق الجبل. هوريه لكم، هطلع له دلوقتي واوريه لكم. شايفين التمثال ده يا جماعة؟ ده التمثال ده دايما لمعلوماتكم يعني بيشاور في اتجاه حاجة المفروض تكتشف يعني. فهي دي التوم غالبا اللي بدور عليها، وعلمت عليها طبعا. هي لقيتها من شويه، بس طبعا ايه كنت في سم في جسمي، فكنت محتاج ان انا اعمل فاست ترافل عشان اضيع السم ده. anyway يلا بينا بقى ايه نستكشف اسرار هذه التوم. ليتس جو. بون فاير. ده بص فايت على طول. necessary item ahead. طب ممكن اخش له عادي ولا ايه؟ مش هينفع ادخل؟ exam use. لسه شاريه اهو. short key. هو ليه ما بيضربش؟ كسروا على الارض عشان ما يقومش تاني. عارفهم دول قابلتهم قبل كده. في ايتم تاني؟ طب ما فيش حاجه تتفتح؟ ده لسه فيها تحت. قلت برضه ما ينفعش تبقى كده بس هي الايتم اللي انا خدته، انا مش متاكد بصراحه ايه ما هو الايتم اللي انا خدته دلوقتي يعني. اني واحد بقى الواحد عايز يعرف برضه الايتمز الجديده اللي بياخدها بتطلع فين يعني. يعلمني عليها نيو مثلا. انا جالي هاند بوك اللي هو اوكي اللي هو زي دول كده. ده بيساعدني على الكرافتنج. anyway this summoning pool is now functional. اوكي انا ممكن اعمل سامون لحد هنا معايا. واضح ان المكان ده مش سهل يا ابن ماشي. هنجيب ده بقى عشان ايه نستعد الشيء ده.
ماتيريال. ممكن اعلم عليه وهو على الارض. مش هما هيطلعوا لي بقى من كل حته كده، انا عارف هما اكيد هيقرفوني. شبه مكان انا جيته قبل كده يا جماعه. خد. قوم قوم بسرعه، قوم بسرعه، خد بسرعه. وانت كمان خد بسرعه. في حد كان بيضرب عليا اسهم تقريبا. خد. تعالى يا باشا، انت سريع. خد يا عيني. هل الشعر دي انا محتاجها؟ توش. تاتش بلاد ستين. اوكي. تاتشنج بلاد ستين بيجيب لك الناس ماتت هنا ازاي. لا يا رهاد. تقريبا في نار هنا تقريبا يا جماعه، انا سامع صوت حاجه عماله بتنمو وتتضاءل. ايوه تعالى يا باشا. هتتضرب بقى فعلا. بس كده انا كده خلصت خلاص. نايم راشق في الحيطه ومش عارف المسه اصلا. في ايه بقى النار دي صح؟ انا حسيت برضه بصوتها. المفروض استخبى فين بقى كده؟ سكيلتون. ايوه يا باشا. خد. تاخد دي. تعال بسرعة كده. لا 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 لا، ده من ناحيتين. انا كسرت حاجة. دي بتطلع وتنزل. اوكي. بخ هنا وبخ هنا. المفروض نجري بقى كده في هذا الاتجاه. يلا. بس هنستخبى فين بسرعة، هنستخبى فين بسرعة، هنستخبى فين بسرعة. في اتنين تلاتة. يا نهار ازرق. اوعى يالا. تعالى بس بسرعة بسرعة. قوم. تاني. بس خلاص كده. خلاص في تاني. تاني في بوس فايت هيبقى موجود هنا يا جماعه غالبا في هذه المرحله يعني. بس انا كده اروح فين تاني؟ انا كده خلصت الحته دي كلها يعني. بس
دي المفروض تتضرب اطلع عليها. اوكي بس اطلعي بقى، طلعيني فوق يا ابن اللذينه. ده مين ده؟ اخس. طب ده اضربه ازاي ده؟ مفيش غير ده. طب بجيبه ازاي ده يا جماعه؟ تعال. مكانه صعب جدا. لا تعالى يا ابن اللذينه انت، تعالى. مش هاخد. خد تاني. خد. ماشي خلاص. رجعوا لي بقى الدهب بتاعي بقى. ايه الدهب ده؟ اللايف بتاعتي يعني. انا كده خلاص بقيت مقشط، ما فيش اي حاجه. ممكن تطلع. ايه ده؟ هو ما بيطلعش ليه؟ طب مفيش حاجه تعمل بوست للهيلث بتاعي طيب؟ مش عارف يعني. مش قادر اعرف ليه. انا كده بقيت زيرو خلاص، معيش حاجه. وده مش راضي يطلع. لازم اديله الامر يعني. هدي. مفيش طريقه اعالج بيها نفسي طبعا يا جماعه، غير يعني اي روز لله. اي حاجه اعالج بيها نفسي. مش هينفع كده لو تعرضت حتى بوس فايت. مش هعرف اعمل حاجه يعني. دي كل المنطقه دي تحت المكان الجميل اللي انا كنت فيه. ماشي. هي دي يا جماعه ممكن استعملها في ايه؟ تضرب. بتولع في الناس دي. هو يعني بيتاثر بيهم. خلينا نجربها كده، بس مش هجربها دلوقتي يعني. خلينا في الدرع دلوقتي. تعال. بس ده اهم، ده بيضرب من بعيد ده. خد. وانت خد. خد. استفدنا ايه بقى؟ نو اتاكينج اهيد. مين ده؟ ده تمثال. somewhere a heavy door has opened. في باب فتح في مكان ما. باب تقيل. الحتة دي انا كنت فيها صح يا جماعة؟ تقريبا كنت فيها. somewhere الباب فتح. فين بقى الباب بقى فتح somewhere؟
انا كنت هنا ولا كنت فين؟ هي دي عند البون فاير صح؟ يا رب تبقى البون فاير هنا. وده الباب اللي فتح. هو ده الباب اللي فتح يا جماعه، مش بون فاير ولا حاجه. شوف بس لو بون فاير هنا اعرف ارجع الفلاسكات بتاعتي. ما البون فاير اهي، ما عديت عليها اهو. نريست، نرجع الفلاسكات، نرجع تاني بقى. ايوه يلا نشوف بقى الباب اللي فتح ده. هو راح فين الباب اللي فتح يا جماعه؟ هنا تقريبا اهو. بس كده. بوس فايت دي. اوه بوس فايت يا مان. تايم فور جامب اتاك. اوكي تعال نجربها نشوف الراجل ده نظامه ايه. مش عارف بقى هنستغل الحاجات دي معانا ولا لا. خلينا نشوف. هي فين اهي دي. يلا بينا. انت فين؟ انت بتستخبى. الله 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 الله. اوعى بس. انا ممكن استدعي الحاجات. ماشي ماشي. ماسكاتي ماسكاتي اصبروا شويه. انا مت. ماشي. هو يموت بسهوله يا جماعه. هو بس ما يعني ايه، كان المفروض دخلت له الدخله الغلط يعني. نجيب دول. يلا بينا. لا انا مش عايز دول. يلا استدعي يا ابني. ناخد بس حاجتنا دي الاول. خد. ده بيختفي. يا ابن لذينه. قوم. ده مات يا جماعه. ده سهل قوي ده. بس هو مشكلته ان انت تجيبه بس. انمي فيل. وجالي كمان لوثيل اوف هيدلس. ده تقريبا سامون، حاجه بعملها سامون بتطلع لي عادي مع غير الكلاب. يعني الكلاب فعاله بصراحه يا جماعه. return to the entrance. خلاص احنا كده خلصنا، يعني خلصنا او تخلصنا من هذه التومب بحمد الله. الموضوع فيها كان شويه interesting، لطيف. طيب دلوقتي بقى نرجع نعمل ايه؟ يعني دلوقتي انا خلصت التومب دي خلاص. توم سوارد كاتاكومز. كاتاكومز اللي هو المفروض الصبار على حد ما اتذكر يعني. طيب نكمل استكشاف في هذه المنطقة يا جماعة، ولا ننزل على القلعة ام رجلين؟ ثواني كده خليكم معايا. ننزل من القلعة. هنا طبعا في عندي موضوع قلعة ام رجلين ده. دي ممكن نخليها للفيديو اللي جاي ولا نعملها دلوقتي؟ لا خليها للفيديو اللي جاي عشان دي هتبقى بداية موضوع تاني طبعا. خلينا نكتفي بالتومب بتاعت النهارده. يا رب تكونوا استمتعتوا بالمشاهده يا شباب،
فيديو جاي ان شاء الله ننزل نشوف بقى الرجلين دي، وبعد كده نطلع بقى نعمل الممر ده يا جماعه، برضو كنت عايز اروحه يعني بعد ما اخلص الاستكشاف في المنطقه دي. تمام. في بوس، كل نقطه من دول فيها بوس فايت، انا ممكن نبقى نعمله يعني، او ممكن نخش عليه. ممكن نخش عليه دلوقتي ولا نعمل ايتم تالت والله يا جماعه في الفيديو. انا في وقت ضيعته كبير عشان الاقي التومب دي اصلا. خلينا نشوف الفيديو وقته هيسمح قد ايه. خلينا نكمل استكشاف الشيء ده. نروح القلعه ام رجلين دي. ضيعت لايف على الفاضي كده، ضيعت لايف على الفاضي. ودي برضو عايز اخدها عشان ايه؟ عشان استدعيهم في الوقت المناسب. ماشي، سيبك منه، سيبني منه دلوقتي. كنت شفت تقريبا فيه زي جنود كده ولا حاجه. انتوا جنود صح؟ دول من غير راس يا جماعه. اوكي، تيجي ننزل على الحصان. ماشي، تعال. واحده كونتر اتاك بتجيبهم على طول يا جماعه. كده ما انا صادق. ازاي تيجي فيه بس؟ ماشي. الله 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 الله. بس خلاص كده، شكرا. مش هرجع لي الحاجات بتاعتي. ده لو كنت استهلكت. ماشي. ازاي بقى دي ممكن استهدف رجلين يا جماعه؟ هي دي حاجات برضه بتتضرب يا جماعه. الدرع بتاعه قوي بصراحه يا جماعه. منظرها جامد، والجرس اللي عليها جامد برضه يا جماعه. طب دي ممكن اكسر رجليها عادي؟ يعني تمشي في الاتجاه بس عشان ما تهرسنيش. المفروض اكسر الحاجات البيضة دي اللي عليها مثلا. انا اتهرست يا جماعة. انت جايبني هنا على طول؟ مفيش حاجة اقرب من كده؟ ماليش دعوة بيهم طبعا، الناس دي خلاص انا قتلتهم مرة، مش هقتلهم مرتين. اتأكد بس هم ما جوش مش جايين ورايا يعني.
بيتمشوا. بس خلينا ايه، اللي جاي عليا. مفيش رسايل؟ هو رسائل على الارض تقعد تقول لي ايه الموضوع بالظبط؟ المفروض اجيب الابيض ده تقريبا. ايوه كده. الواحد مش عارف يمشي في اي اتجاه يعني، ملهاش راس ولا رجل، فاهمين؟ ابعد. هو تقريبا مع كل ضربة جرس بيخطو خطوة تقريبا. رجلي بقى عليها الضوء تتحرك. ايوه ايوه. في حاجة تانية حواليها. في هنا اهو. ابعد. هي بتغير اتجاهها اصلا يعني. بس يلا كده خلاص خلصت الرجلين دول. يا لهوي. اجري. طب انا اجيله منين ده؟ انا عايز اخش له بقى. وبدأ ينهار ولا ايه؟ ده قعد خرج بقت جمل وتحول لآلة عادية خالص. سبحان الله. لا تخرج قبل ان تقول سبحان الله يا جماعة. ده ممكن ندخل هنا. طيب ندخل يلا بينا. بضاعة على ايه؟ Examine remains. Remembrance duplication menu. With remembrance duplication menu you can duplicate remembrances you previously acquired. Duplication can only be performed once per موسيليوم. ايه موسيليوم؟ مش عارف الموسيليوم دي حاجة فيها دوبليكيشن بتعمل تكرار يعني، مش عارف تكرار ليه بالظبط. طيب. طب فاضية خالص، مفيش حاجة اعملها يعني. مفيش حاجة في المنيو. الله. كل القلعة دي عشان الحوار ده بس يا جماعة، عشان الدوبليكيشن اللي بفتحه لقيته فاضي. في حاجة هنا. اكزامن ريمين مفيش، انا بدور اهو. سويتش ديسبلاي مفيش حاجة. وبعدين ايه الجثة اللي نايمة بتصلي دي؟ غريبة اوي يعني. الزرافة عليها كده ازاي؟ طيب احنا كده بطينا القلعة خلاص. القلعة دي اكيد فيها سر يا جماعة غير الموضوع ده، اكيد يعني ليها سر اخر يعني، ما ينفعش تبقى كده بس. طيب احنا بقى نكمل استكشاف. ممكن نروح المنطقة دي بقى كده. وبرضه المنطقة دي انا ما شفتهاش.
ودي دي الاماكن اللي انا المفروض استكشفها في هذا المكان يعني. خلينا الاول نروح مثلا هنا في غابه في بوس فايت. اروح هنا. انا عندي الاول هنا يا جماعه في اكتسبت في اللعبه رون جديده، وفي اللي هي الاشز الجديده برضو، عايز ابقى اجربها. الاش دي انا بحبها جدا بصراحه يعني، بتنفع لو في اتاك جامده ولا حاجه بتخليني يعني اتجاوزها بسهوله واقدر اوصلها. دي المفروض دي رقم كام؟ 3 هنا. ده في شله ماشيه هنا، ذئاب مع بتاع، ماليش دعوه بيهم. خلينا نروح نستكشف على طول المكان. انت رقم 3. اه ده في حاجات هنا واضح. فران. اديني يا ابني بتاع حاجات بتاعتي دي. ماشي هاتوه. كبدة بيست. في مدخل تحت اهو. ماشي. مفيش حاجة تانية هنا، هم دول بس حراس المدخل ده. ماشي تعالى ننزل المدخل يا جماعة، بما انهم يعني send someone back to beyond this. ارجعوا. انا ما اعرف لو ممكن ارجعهم عادي كده يا جماعة. انا كان ممكن انزل عادي بالشورت كات، بس ايه ما اعرفش ليه عملت كده. try luring out and then stay calm. هو في نار ولا ايه؟ تعالى اطلع بره. ايوه اوكي. خدت منه بنطلون. لورينج اوت، اروح استدرجه بره يعني. انت في واحد تاني. خد. طلعتوا 2. نتعالج بقى. في باب هنا ولا ايه؟ اوبن. تريجر تشيست هيد. يلا اديني. ما هذا؟ وينجد مش عارف ايه. سلاح عامل زي المنجل. اوكي خلاص خلصنا هذه المنطقة. بح. ممكن ناخد دي. طب انا كده خلصت هذا المكان، نروح المكان اللي بعده. دي بتروح ازاي؟ المفروض تروح لما اقف عليها كده. هوب. بس رجعوا لي كل حاجه زي ما كانت الحمد لله. طب يا جماعه انا ممكن يعني انا خلاص يعني استكشفت هذا المكان، ممكن استكشف بقى المكان ده وده واقضيها استكشافات كده. الفيديو اللي جاي نشوف بقى لسه هلاقي ايه. يا رب كنتوا استمتعتوا بالمشاهده. كان معاكم احمد بهجت جيمرز اند جنتلمان، واشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله مع مزيد من إلدر رينج. وطبعا ما تنسوش تسيبوا لي في التعليقات ايه رايكم في اللعبه، ولو عندكم اقتراحات اروح ازور اماكن معينه او كده، عايزين تبعتوا لي صور معلمين عليها على اماكن في الخريطه اروح اكتشفها يطلع لي فيها ايتمز حلوه. طبعا الكلام ده مش هينفع تعملوه على اليوتيوب. محتاجين تتابعوني في احد حساباتي او الاكونتات بتاعتي في السوشيال ميديا، فيسبوك او انستجرام او تويتر، تقدروا تبعتوا لي عليه. واشوفكم فيديو جاي ان شاء الله يا شباب. مع السلامه.